بسم الله الرحمن الرحيم، وأهلا بكم إلى منصة بربانك التعليمية. سوف نتحدث اليوم في هذا الفيديو عن طبيعة الأعداد للأخوة والأخوات طلاب مرحلة التعليم الأساسي. كما نعلم جميعا أن الأعداد الرياضية تختلف بعضها عن بعض في طبيعتها وخواصها، لذلك تم تصنيفها وتقسيمها إلى مجموعات مختلفة. اليوم في هذا الفيديو سوف نتناول مجموعتين من هذه المجموعات، وهي أولا مجموعة الأعداد الطبيعية Natural Numbers N، والمجموعة الثانية هي مجموعة الأعداد الصحيحة Integerous Numbers Z. وسوف نتناول كل مجموعة من هاتين المجموعتين بشيء من التفصيل ونضرب عليها بعض الأمثلة. أولا مجموعة الأعداد الطبيعية، وهي تشمل جميع الأعداد الموجبة بما فيها الصفر. نستخدم هذه الأعداد في عد الأشياء الطبيعية والمحسوسة، والتي تتألف من وحدات كاملة ومنفصلة بعضها عن بعض، ونرمز لها ب N. أمثلة على هذه المجموعة 1 2 و3 و4 هكذا إلى زائد لا نهاية، بالإضافة إلى الصفر. ونستطيع أن نمثل هذه المجموعة على مستقيم الأعداد كالتالي: يبدأ المستقيم من الصفر باتجاه الموجب إلى زائد لا نهاية، وعليه جميع الأعداد الطبيعية مثل 1 و2 و3 و4 وهكذا إلى زائد لا نهاية. ويمكن كتابة هذه المجموعة رياضيا كالتالي: N رمز المجموعة يساوي قوس المجموعة عناصر المجموعة، وهي جميع الأعداد الموجبة إلى زائد لا نهاية باتجاه بالإضافة إلى الصفر، ومن ثم نقوم بإغلاق قوس المجموعة. نستخدم هذه الأعداد كما قلنا في عد الأشياء الطبيعية والمحسوسة. فإذا كان لدينا مجموعة من التفاح ونريد أن نعد التفاحات في هذه المجموعة، فنقول تفاحة، تفاحتان، 3 تفاحات، 4 تفاحات، 5 تفاحات، أي أن العدد 5 يعبر عن عدد التفاحات التي بحوزتنا، وهو عدد طبيعي. المجموعة الثانية هي مجموعة الأعداد الصحيحة، وهي تشمل جميع الأعداد الموجبة والسالبة بما فيها الصفر، والتي لا تحتوي على أجزاء عشرية، ونستخدمها عمليا في القياس أو التعبير عن القيم المتقابلة بالنسبة إلى نقطة وسطية كالصفر مثلا، ويرمز لها ب Z. أمثلة عليها زائد 1 زائد 2 زائد 3 إلى زائد لا نهاية، وكذلك ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 إلى ناقص لا نهاية، وهي الأعداد السالبة بالإضافة إلى الصفر، وهي تعبر عن النقطة الوسطية بين الأعداد الموجبة والأعداد السالبة. وعند تمثيل هذه الأعداد أو هذه المجموعة على مستقيم الأعداد يكون كالتالي: لدينا الصفر في المنتصف، وإلى اليمين جميع القيم الموجبة باتجاه الموجب إلى زائد لا نهاية، وإلى اليسار جميع القيم السالبة إلى ناقص لا نهاية. نلاحظ من مستقيم الأعداد أن مجموعة الأعداد صحيحة تحوي مجموعة الأعداد الطبيعية، وأن مجموعة الأعداد الطبيعية هي جزء من الأعداد الصحيحة. وعند كتابتها رياضيا يكون كالتالي: Z رمز المجموعة يساوي قوس المجموعة، من ثم نكتب عناصر المجموعة، وهي جميع الأعداد السالبة إلى ناقص لا نهاية، ومن ثم الصفر، وجميع الأعداد الموجبة إلى زائد لا نهاية، ومن ثم نغلق قوس المجموعة. ولتقريب مفهوم أعداد صحيحة إلى الذهن نضرب المثال التالي: فإذا كان لدينا مقياس درجة حرارة زئبقي، كما نعلم جميعا أن هذا المقياس مقسم إلى درجات، تبدأ من الصفر باتجاه أعلى، ومن الصفر باتجاه الأسفل، وجميع القيم التي تقع أعلى من الصفر هي موجبة، وجميع القيم التي تقع أدنى من الصفر هي قيم سالبة. كان نقول مثلا درجة حرارة الجو اليوم هي
زائد 10 أي أن درجة الحرارة هي 10 درجات أعلى من الصفر، أو أن نقول درجة الحرارة هي ناقص 10 أي أن الحرارة هي 10 درجات تحت الصفر، والصفر تمثل هنا نقطة وسطية بين القيم الموجبة والسالبة، وهي درجة تجمد الماء. ويمكن تلخيص العلاقة بين مجموعة الأعداد الطبيعية n ومجموعة الأعداد الصحيحة z كما يلي. فمجموعة الأعداد الصحيحة هي المجموعة الأكبر، وتشمل الأعداد الطبيعية، حيث أن الأعداد الطبيعية هي مجموعة تقع ضمن مجموعة الأعداد الصحيحة، وبالتالي نستنتج من ذلك أن كل عدد طبيعي هو عدد صحيح بالضرورة، ولكن إن كل عدد صحيح ليس عددا طبيعيا بالضرورة. فالأعداد السالبة هي أعداد صحيحة، ولكنها في نفس الوقت ليست أعداد طبيعية، فهي تقع في المنطقة الزرقاء من الأعداد الصحيحة. فإذا كان لدينا مجموعة من الأعداد كما هو موضح هنا، ونريد أن نضع كل عدد في المجموعة التي ينتمي إليها، فنقوم بدراسة كل عدد على حدة، ومن ثم حسب خواصه نضع في المجموعة التي ينتمي إليها، سواء كانت مجموعة الأعداد الطبيعية أو مجموعة الأعداد الصحيحة. فمثلا عدد ناقص 15 هو عدد سالب ينتمي إلى مجموعة الأعداد الصحيحة ولا ينتمي إلى مجموعة الأعداد الطبيعية. عدد زائد 15 ينتمي إلى مجموعة الأعداد الطبيعية، لذلك فهو بالضرورة هو عدد صحيح أيضا. وعدد صفر كذلك هو عدد طبيعي، وبالتالي هو عدد صحيح أيضا. ناقص 1.5 لا ينتمي إلى مجموعة الأعداد الطبيعية ولا ينتمي إلى مجموعة الأعداد الصحيحة، لأنه يحتوي على فاصلة عشرية. 20 هو عدد طبيعي وبالتالي هو عدد صحيح. زائد ناقص 1000 هو عدد صحيح سالب، وبالتالي لا ينتمي إلى مجموعة الأعداد الطبيعية. 2020 هو عدد موجب طبيعي، ولذلك فهو بالضرورة عدد صحيح أيضا. ناقص 1 هو عدد صحيح سالب، لذلك لا ينتمي إلى مجموعة الأعداد الطبيعية. وزائد 20/5 بالرغم من كتابته على شكل كسر، فهو في صورته المختزلة هو العدد 4 أو زائد 4، أي زائد 20/5 يساوي زائد 4، وبالتالي هو عدد طبيعي موجب وهو أيضا عدد صحيح. وعند تمثيل هذه الأعداد ضمن المجموعة نرى أن جميع الأعداد الموجبة ومع الصفر تنتمي إلى مجموعة الأعداد الطبيعية، وفي نفس الوقت هي أعداد صحيحة أيضا. والأعداد السالبة هي أعداد صحيحة تقع في المنطقة الزرقاء من الأعداد الصحيحة، خارج المنطقة، خارج مجموعة الأعداد الطبيعية، في حين أن ناقص 1.5 يقع خارج المجموعتين، فهو لا ينتمي إلى مجموعة الأعداد الصحيحة ولا ينتمي إلى مجموعة الأعداد الطبيعية، لأنه يتألف من جزئين، جزء صحيح وجزء عشري. وجزء عشري هو كما نعلم 5/10، أي 5 أجزاء من 10 أجزاء. هذه كانت فكرة مختصرة عن الأعداد الطبيعية والأعداد الصحيحة. أتمنى أن تكون مفيدة لكم، كما أتمنى لكم التوفيق والنجاح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.